هذا الشاب من اليابان صمم فخاً ذكياً للطيور. يمكن للطيور أو الدجاج الدخول بسهولة، لكن الخروج مستحيل. يستخدم القفص قضيباً صغيراً يسمح لها بالدخول، لكن عند محاولتها الخروج ينغلق تلقائياً ويحبسها بالداخل. ما رأيك في اختراعه؟ هذا الشاب من اليابان صمم فخاً ذكياً للطيور. يمكن للطيور أو الدجاج الدخول بسهولة، لكن الخروج مستحيل. يستخدم القفص قضيباً صغيراً يسمح لها بالدخول، لكن عند محاولتها الخروج ينغلق تلقائياً ويحبسها بالداخل. ما رأيك في اختراعه؟